قد انقلب جو المدرسة من التشاؤم إلى التفاؤل، وجرت أمواج المسرة في شراييننا كالكهرباء من أنك منكتمنا في هذه الفرصة والأوقات الميمونة في رحاب المدرسة، حتى استلذذنا برؤية طلعتك الطاهرة حضرة وجيه الأمجد. قد من الله علينا بأن أرسل عالما ربانيا متطلعا مربيا كبيرا إلى مدرستنا نور قلوبنا بمحاضرة مطرب ممتع أسمن من اللؤلؤ والمرجان، تسلم بها الأفئدة وتقر بها العيون. فكيف نشكرك وبأي شيء نجازيك؟ فإنا نعترف حقا بالعجز عن القيام بشكرك وليس